تفضل تفضل تفضل. وانا je suis le père de كريم بالمكي اللي قتلوه في Canastel هذه 2 jours. قتلوه مسكين، كان قاعد معايا في هذا الحوش، خرج مع اصحابه عند الباب، tellement مربي. قلت له ولدي ديروا la distanciation. كانوا هما زوج صحابه، وخروا بعضهم بعض، قعدوا مجمعين برا هنايا يتحاكوا. واحد 10 minutes après راحوا ils ont pris un sandwich هنا عند واحد يبيع les sandwichs. ولدي ضرب ساندويتش، مول هذاك الحانوت tellement عجبه le jeune صوره وراه راسلنا تصويره وكاتب في فيسبوك، كاتب: Ce jeune homme ne savait pas qu'une demi-heure après il va être lâchement assassiné. الولد راح مسكين، راح ل Canastel يتمشى في la cité militaire، يتمشى en toute quiétude مع صحابه، بغى يهضر في التليفون، صحابه هكا معاه décala، il avait quelque chose de privé، يهضر مع صحابه وخرج شويه لز عليهم. جاو واحدين بزوج ب la moto هاودين à toute vitesse، حبسوا عنده، ضربوه direct في القلب direct. هو ال portable tellement بالحرارة ما تلقاش، ضربوه غير خطره mais بصح جاته fatale في القلب. هو من هكا قعد قاعد، الاخرين توغوا هما هربوا، زاد 100 متر ولا طاح عند واحد الدار، وهذيك الدار مرا médecin، elle est médecin، خرجت، elle a essayé de le réanimer، هي تنوت فيه وصحابه يتوغوا اللي كانوا معاه يبكوا، والغاشي جاو. قال لهم tellement il est poli، قال لهم اعطيني نشرب شوية ماء. و le dernier mot اللي قاله ولدي مسكين، قال لهم ما تخلعوش les parents تاعي، ما تخلعوهمش، ما تخلعوش les parents تاعي، ما تخلعوهمش. قال لهم ما تخلعوش les parents تاعي. هذه هي ولا ال message اللي باين نوصي نقولها لكم. يليق la peine de mort doit être rétablie pour des gens qui n'ont pas de place dans notre société. هذه حنايا هاد la société ما فيهاش غير les voyous، فيها les gens de bonne famille، فيها مساكن des gens قاريين، فيها والدين عاقلين. Mais هادو les gens qui sont sans état d'âme, qui tuent pour un portable, un minable portable، هادو ما عندهمش بلاصتهم في الجزائر الجديده. هذه رانا نقولوا جزائر جديده، ونطلب من السيد الرئيس باش القصاص يطبقوها، la peine de mort. Je voudrais que mon fils soit un exemple به تنطلق هذه الحملة وبه تنطلق الجزائر الجديده. اللي يدير يخلص. الخدامة يرفدوهم كي يبغوا، السيوفه يرفدوهم كي يبغوا. وعلاش هذا الشيء؟ L'insécurité totale. حنا on voudrait vivre en toute quiétude، نخرجوا مع ولادنا، نخرجوا مع العائلات، تخرج مع وليداتهم، يخرجوا يتمشوا في les jardins، يتمشوا في centre-ville، يتمشوا على برا، يروحوا للغابه، يروح. Il faudrait que هاد les crimes ne doivent pas rester impunis. هذا c'est un crime crapuleux, un crime crapuleux. يليق له la condamnation à mort. القصاص، القصاص، القصاص. وش نقول لكم؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ولدي الله يرحمه، c'est le deuxième enfant que j'ai perdu. الاول مات موت ربي normal، بصح هذا nous a déchiré la façon dont il est mort, attaqué de derrière en plein cœur. يليق la peine de mort. هذا ما نجموش نقولوا حنا حاجة اخرى، la peine de mort. Il a été sauvagement tué. علاه؟ Pourquoi? Innocent. شوف والله والله ما يتوشيش هذه، ما يقلعش الورقه، ما يقلعهاش. مسكين عاقل. صحابه كاع راهم يبكوا، الجوارين يبكوا. On a reçu des appels de France, d'Espagne، والله لا من استراليا عيطونا des gens qu'on connaît pas، من les États-Unis عيطونا parce que شافوا في فيسبوك، قال لك هذا الولد فيه وجاي يبان باللي عاقل. و le crime est odieux, crapuleux. راني نقول crapuleux. والله العلي العظيم ما نقعدوا ما نسكتوا على هذا le crime parce qu'on veut sauver d'autres vies, on veut sauver d'autres familles, on veut pas endeuiller d'autres familles. يليق ان نبدلوا القوانين باش الجزائر تعيش تدخل في عهد جديد ان شاء الله، ويكون عندنا الاطمئنان و la sécurité. والسلام عليكم.